رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم. نعمة الله عليكم. نعمة الله عليكم. اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون. फिर से पढ़ें. وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا. फिर से पढ़ें. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة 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 لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار لا يولون الأدبار لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا وكان عهد الله مسؤولا وكان عهد الله مسؤولا وكان عهد الله مسؤولا قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من
من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. زبر زیر کا خیال کریں. پھر سے پڑھیں. من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا. لإخوانهم هلم إلينا. لإخوانهم هلم إلينا. ولا يأتون البأس إلا قليلا. ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم أشحة عليكم أشحة عليكم أشحة عليكم. فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت. تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت. فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد. فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد. بألسنة حداد أشحة على الخير. بألسنة حداد أشحة على الخير. بألسنة حداد أشحة على الخير. بألسنة
ألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا وكان ذلك على الله يسيرا يحسبون الأحزاب لم يذهبوا يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما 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 من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم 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 إن الله كان غفورا رحيما إن الله كان غفورا رحيما फिर से إن الله كان غفورا رحيما إن الله كان غفورا رحيما إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وكان الله قويا عزيزا وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب وقذف وقذف ذال को नहीं मोटा करना وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وقذف في قلوبهم
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها تطئوها وأرضا لم تطئوها وأرضا ये जो लाम है इसको नहीं मोटा करेंगे, फिर से पढ़ें वअम्वालहुम وأرضا لم تطئوها وأموالهم وأرضا لم تطئوها طا नहीं है, ता जी. अब पढ़े जरा تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.